Oui، في quelque chose لازمنا نفسروا واحد الامر. احنا لما نقولوا لازم تمثيل الحراك او هيكله الحراك. Et je remercie Madame Salima qui m'a envoyé un message concernant ça. C'est vrai, les mots sont importants. الكلمات عندها الوزن نتاعها. احنا لما نقولوا الناس يمثلون الحراك puisse représenter 42 millions de personnes. إنه من المستحيل أن تيار سياسي معين أو فكر سياسي معين يقدر يمثل 42 مليون مواطن تاع دولة واحدة اللي تعداد سكانها 42 مليون، يزيد شوية ولا ينقص شويه، ما على بالناش exactement قداه الجزائري كاين. هما الناس هادو، النظام المافيا هذه من 62 كانت ديما تمد احصائيات خاطئه باش تقدر تتلاعب في الانتخابات. راهم يقولوا حتى 42 مليون، ربما رانا 38 مليون، ربما رانا اقل، ربما رانا اكثر، ما على بالناش، لانه في دولة المهابل والكوكايين، مع كل احتراماتي، الارقام تولي ما عندهاش معنى. Pour revenir à ça، حنا لما نقولوا لازم تمثيل الحراك، يعني فيما معناه يعني البسيط، لازم من هاد الهبة الشعبية تخرج تيارات سياسية نظيفة منبثقه من الثورة الشعبيه. Il faut qu'il y ait une émanation de nouveaux courants politiques émanant de la révolte populaire, mais des courants propres. لما قلنا عندنا أكثر من سنة أنه ما عندناش أحزاب سياسية في الجزائر، عندنا أحزاب موالاة بصفة مباشرة وأحزاب موالاة بصفة غير مباشرة. الناس قال لك هذا أنت راك تقول في الهراء، ما على بالكش قاعد تهضر. قلنا لهم معليش، او جا الوقت، الزمان عطانا الحق. حنا رانا نشوفوا واحد كيما le FFS قبل الحوار، احزاب كيما تاع جيلالي، مواطنه، et cetera، اللي كانوا في مواطنه et cetera، قابلين الحوار. واش قابلين؟ حوار مع من؟ مع رئيس غير شرعي، الشرع رافضه، مع رئيس بابلو اسكوبار، يعني بنو يعني عنده مشكل مع الكوكايين ومع تجارة المخدرات في الجزائر، وراكم حابين تتحاوروا. تتحاوروا على واش؟ وتتحاوروا مع من؟ واش من شرعية عنده باش تتحاور معاه؟ لكن كاين راح يكون حوار، لازم يكون مع قاعدة شكلت من طرف الشعب الثائر ومع قيادة الجيش الشابة اللي تكون قضات على القيادة القديمه. Il n'est pas question حوار مع اركان ولا مع تبون، هادو يعتبروا une maladie de l'Algérie qu'il faut complètement écarter. ما كانش مجال للحوار مع بقرة الأركان ولا مع هذا التفون ولا مع اللي معاهم. هذه c'est la même. لازم الشعب يفهم، والشعب je crois فهم. قالوا واش تخيل هذه الكلبة بكل كلاب بنين كلاب بكل ينبحوا. On peut pas choisir، c'est la même vermine، نفس الجراثيم هي نفسها. هذا اللي يعذروا عليه، هذا التفون نتاعهم ما عندوش سنوات كان يركع قدام شيخ زاوية في 2019 في عهد الذكاء. ما زلنا احنا نتبعوه في الزوي، مازال موش عيب، ما زلنا نتبعوا في ناس لابسين العمامات ويخموا بتخمام نتاع القرن الاول، موش عيب. Alors qu'on a une jeunesse qui est complètement connectée et elle est à l'ère de... Tout à fait connectée. عندنا une jeunesse، عندنا كفاءات. Il nous faut un président, comme on dit, 4.0 ماشي 2.0. C'est... Exactement. Exactement. لازمنا ناس نضاف، ناس وطنيين، ناس حقيقيين. لكن الله لما شفنا يعني ce qu'on appelle la sphère politique en Algérie لقيناها فارغة. شفناها في البارح في التلفزيون، مسيو الرحماني، c'est le troisième âge، قتلونا بهاد ال troisième âge. Non mais plus que ça، بلا ما نشوفوا كي soi-disant حلف التلفون نتاعهم هذا حتى في القاعة، كنا نلغيو الجيش. ونلغيو الشخصيات تاع الدول الاجنبيه، ما راح تلقاي والو. تلقاي الحرس الجمهوري بالطرمبيطه ومجموعة الشياتين اللي عرفناهم بكري، نفس الشياتين نتاع بوتفليقه، c'est les mêmes. حتى من la protection تاع تبون c'est la même que celle بوتفليقه. Donc il faut pas nous leurrer، ما تكذبوش على الشعب. النظام البوتفليقي متواصل. السيد ما غلطش كي حلف، قال لهم والله واحد ما يوقف برنامج رئيس الجمهورية او يكمل فيه. Donc, M. Rahmani, on revient sur la mission de هذا تبون. Parce qu'il a dit في ال discours تاعو انا ما نتواصلش ولا مع الفرنسية، la France officielle. Donc, si on analyse un peu ses dires, il y a une France officielle, il y a une France officieuse. نفس المشكل اللي وقع بين الاقدام السوداء وفرنسا الدولة الحالية هو نفس المشكل اللي وقع بين الاقدام البيضاء وفرنسا الدوليه. تبون، تفون تاعهم هذا قاعد يهضر باسم الاقدام البيضاء. هاد la mission تاع son objectif, c'est quoi exactement؟ صح فهمنا، c'est d'après votre titre, vous avez dit الجزائر وحده موحده. Bon، نقول ال titre الجزائر وحده موحده. اولا اصرح من المنبر هذا، حسب معلومات مثبتة وقرار classifié، plutôt rapport، تقرير classifié secret défense، بالعربية ماشي باش نقولها، يعني secret جدا وسري جدا ولا فوق السري ولا حاجة هكذا. المهم الشعب فهمني. مخطط، واش يقول هذا المخطط؟ المخطط هذا يقول باللي مشكل الثورات في الجزائر حصر في منطقة معينة، منطقة القبائل. التقرير هذا سري جدا، يقول للأقدام البيضاء لكن حبيتوا تكونوا مريحين على 200 سنة تخلصوا من منطقة القبائل بخلق دويلة قبائلية منفصلة عن الجزائر الأم.